السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم طارق شاكر، وأهلا بيكم في فيديو جديد أو في المحاضرة التانية من محاضرات شرح ماتريال دبلومة الترجمة من الجامعة الأمريكية. عايز أوضح نقطة صغيرة لحضراتكم علشان الأسئلة اللي عمالة تجيلي على الجروب أو سواء على الخاص. لو حضرتك أخدت الماتيريال دي وتابعتها وذاكرتها وتابعت معانا الشرح اللي هينزل إن شاء الله باستمرار للماتيريال كلها، ده كافي جدا إنك تتعلم الترجمة القانونية بشكل تام، وإنك تتقنها إتقان كام وكافي وتحطها في السي في بتاع حضرتك وتشتغل فيها في أي مكان ان شاء الله، سواء في مكاتب او شركات الترجمة او سواء كشغل فريلانس. والماتريال دي قلت لحضراتكم ان هي موجودة بسعر بسيط جدا، للي محتاجها يتواصل معايا، وبسيب لكم لينك التواصل معايا في وصف الفيديو تحت. ويلا نبدأ علشان ما اطولش على حضراتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتكلمنا في المحاضرة اللي فاتت عن انه في افعال verbs او terms، مصطلحات مش موجودة في الجنرال انجليش وموجودة بس في الليجل انجليش. دي مصطلحات الفورمال والتكنيكال terminology. هنرجع نكملها ان شاء الله في اخر المحاضرة، بس دلوقتي لازم نشرح الجزء المهم اللي قدامنا، وهو الصياغة القانونية واستخدام الفعل shall. بيقول لي unit 2 legal vocabulary 2. shall زائد الverb is used in legal English to impose imposed imposed a legal obligation or provide an obligatory legal rules. طب ايه ده؟ هو shall مش فعل، هو shall فعل ومعناه يجب، لكن استخدامه في الليجل انجليش مختلف شوية. مختلف ازاي؟ بيقول لي ان هو بيستخدم يا اما imposed a legal obligation، اني اذا كنت او هكتب او هحط فرض الالتزام القانوني، او provide an obligatory legal rules اللي هو النص على قاعدة قانونية ملزمة. وبيقول لي في اللغة العربية in Arabic legal obligation الالتزام is normally عادة expressed يعبر عنه في شكل جملة فعلية. but words like يجب، بنستخدم كلمات زي يجب على او فلان، او مثلا يجب على فلان او يتعين على فلان. لكن في الانجليش هنعرف دلوقتي احنا بنعملها ازاي. وعلى فكرة دي اصح طريقة. انا لو بصيغ عقد ان انا اكتب مثلا يلتزم الطرف الاول بكذا كذا كذا، هي استخدام الفعل شل، ولا ماست ولا دو ولا هاف تو ولا الكلام ده كله. في legal English صياغة قانونية صحيحة الفعل shall. بيقول لي مثلا employer shall pay a monthly salary to the employee. يعني ترجمتها ايه؟ بيقول لي employer اللي هو صاحب العمل shall pay اللي هو يلتزم بدفع a monthly salary راتب شهري to the employee للموظف. هنا بقى جايب لي مجموعة من الجمل وطالب مني اني اترجمها ترجمة قانونية صحيحة، ومديني اول مثال مترجم اللي هو the first party الطرف الاول shall provided a showroom for the products. بيقول لي الطرف الاول يلتزم بتزويد او بإقامة معرض للمنتجات. ده مثلا بيبقى في حالة عقود المشاركة أو العقود التجارية أو عقود الامتياز التجاري. تاني جملة معانا أو تاني example معانا the contractor اللي هو المقاول shall obtain معناها يلتزم. obtain دي بقى ايه؟ استصدار او الحصول على او استخراج. obtain معناها استصدار او الحصول على او استخراج. necessary license from the competent authorities اللي هي الجهات المختصة in Egypt. وترجمة الجملة على بعضها بيقول لي the contractor shall
obtain a necessary license from the competent authorities in Egypt. يعني يلتزم المقاول بالحصول على التراخيص اللازمة من السلطات المختصة، أو باستخراج التراخيص اللازمة من السلطات المختصة، أو باستصدار التراخيص اللازمة من الجهات المختصة. يبقى إني لما أبقى بصيغ شرط أو التزام، أو عايز أقول إن الطرف الأول أو فلان ده لازم يعمل كذا بشكل حتمي وإجباري، أقول شال زائد الفعل المطلوب يعمله. shall obtain يلتزم باستصدار، shall provide يلتزم بتزويد أو بإقامة معرض. بعد كده the secretary أو the secretary على فكرة the secretary هنا بتترجم على إنها وزير الخارجية. وزير الخارجية. the secretary shall issue يصدر issue يصدر the executive rules يعني القواعد المنظمة. executive rule القواعد المنظمة أو القواعد التنفيذية. executive يعني تنفيذي، governing يعني تنظيمي. يبقى the secretary of state وزير الخارجية بتاع الولايات المتحدة shall issue يلتزم بإصدار. يبقى shall issue بتترجم ايه؟ يلتزم بإصدار. shall issue بتترجم يلتزم بإصدار. shall issue بتترجم يلتزم بإصدار. The executive rules governing importation of goods into the United States of America يعني يلتزم وزير الخارجية باستصدار القواعد التنفيذية التي تنظم أو تحكم استيراد البضائع للولايات المتحدة الأمريكية. يبقى عرفنا إن the secretary معناها وزير الخارجية، وshall issue يلتزم بإصدار، executive تنفيذي executive rules يعني قواعد تنفيذية دي لو جاية لوحدها، وهنا برضو معناها قواعد تنفيذية. governing معناها ينظم أو يدير أو يحكم، منها government اللي هي حكومة. importation استيراد، عكسها exportation تصدير. of goods into the United States of America. بعد كده the arbitration procedures shall be set by an agreement and signed by both parties. معناه يلتزم الطرفان بتوقيع الاتفاقية أو على توقيع إجراء التحكيم. هقول لي the arbitration procedures إجراءات التحكيم. بيلتزم انه الطرفين لازم اجراء التحكيم او عشان نلجأ للتحكيم يكون باتفاق موقع من الطرفين. The arbitration procedures اجراءات التحكيم shall set by تنفذ او توضع او نلجأ اليها an agreement signed by both parties يعني باتفاق او بحكم موقع من الطرفين. ده اللي اسمه شرط التحكيم او مشارطة التحكيم، وبرضه هنشرحها في سلسلة قعدة قانون دي للناس اللي هي مهتمة بالمجال القانوني أو بتعمل في المجال القانوني. بعد كده the arbitration award يجب أن يكون هن اتفاق التحكيم. The arbitration award shall be final and binding upon the parties. يجب أن يكون اتفاق التحكيم نهائي وملزم للطرفين. The arbitration award معناها اتفاق التحكيم. shall be يجب أن يكون final نهائي and binding upon the parts يعني لازم يكون نهائي وملزم للجانبين. ننزل تحت هنا هندخل على الفعل may. كده احنا عرفنا انه في حالة الالتزام انا بستخدم الفعل shall، او في حالة عايز اكتب شرط ملزم او قاعدة ملزمة على احد الاطراف انه الطرف الاول او الطرف الثاني لازم وحتما واجباري يعمل كذا، هحط shall. مثال تاني the first party shall pay يعني الطرف الأول ملتزم بدفع الأجرة للطرف التاني. طب أنا مثلا لو عايز أقول يجوز أو يمكن أو لي، يعني لو عايز أعبر عن شرط الإجازة أو شرط
ان هو ايه، يعني عايز اعبر ان الشخص ده مسموح ليه ان هو يعمل كذا. هختار بقى may زائد الفيرب. may زائد الفيرب يعني مش ممكن تمشي allow، لا يا باشا. الليجال انجلش الصح والصياغة القانونية هنا احنا مش بنتعلم ترجمة، احنا بنتعلم صياغة قانونية صحيحة. في الإلزام شل، في حالة تعبير عن الجواز بنستخدم may. may زائد الفيرب بيقول لي is used to in legal English to provide a permission، يعني عادة بتستخدم في الليجال English ان احنا ندي الإذن. في العربيك بتستخدم often express by the word يجوز، يعني معناها في اللغة العربية يجوز، أو or the letter لام اللي هو حرف اللام. يعني مثلا بدل ما أجوز مثلا يجوز للعامل أن يأخذ أجازة، هقول للعامل أن يحصل على أجازة. هي as بيقول لي example a worker may take annual leave. a worker may take annual leave اللي هو للعامل أن يحصل على أجازة سنوية. ممكن أترجمها للعامل أن يحصل على أجازة سنوية، أو ممكن أترجمها يجوز للعامل أن يحصل على أجازة سنوية، أو من حق العامل أن يحصل على أجازة سنوية. والتلاتة صحيحين من الناحية القانونية. هنا جايب لي برضه نفس النظام أكتر من جملة وعايزني أترجمها ترجمة قانونية صحيحة. بيقول لي اول واحده هو مترجمها the first party may appoint extra workers. يجوز للطرف الاول اللي هو صاحب العمل تعيين عمال اضافيين. appoint معناها يعين. وفي تاني مثال بيقول the first party may take a copies يعني نسخ of the confidential materials يعني مواد سرية for internal use للاستخدام الداخلي. يعني يجوز للطرف الأول إنه يصنع نسخ من المواد السرية للاستخدام الداخلي. بعد كده الإكسامبل الثالث أو المثال الثالث the second party للطرف الثاني may take the necessary changes in factory. may take أو may make the necessary changes in factory. يبقى للطرف الثاني إن هو يعمل التغيرات الضرورية في المصنع، أو يجوز للطرف الثاني إن هو يعمل التغيرات الضرورية في المصنع. بعد كده this agreement may not be amended. this agreement may not be amended يعني يغير أو يعدل. ولاحظ إن احنا هنا بنقول may not، يعني الأولى may و may not. may not بقى أنا بعبر بيها عن عدم الجواز. يعني إيه؟ يعني لا يجوز مطلقا، مش إن هو مثلا يحق أو لا يحق، لا. ما هو الطبيعي ان انا اديت لك الاذن في حاجه، يبقى انت برضو معاك الحق ان انت ما تعملهاش. يعني انت معاك الحق تعملها، يعني ماي لوحدها بتديك الحق ان انت تعمل الحاجه او ما تعملهاش. انما لو انا قلت لك may not يبقى معناها لا يجوز. بس shouldn't، مفيش shouldn't، معناه may not لا يجوز. او shall not، مفيش shall not، ما احنا قلنا مفيش should اصلا، احنا بنستخدم shall في حاله الالتزام، وفي حالة الإلزام بنستخدم shall، وفي حالة تعبير عن الإباحة أو إباحة الفعل بنستخدم not، وفي حالة عدم الإباحة أو المنع أو عدم جواز بنستخدم not. may not. يبقى this agreement هذا الاتفاق may not be amended لا يعدل without a written consent of both parties. يعني احنا لو هنترجمها ترجمة قانونية على بعضها مش هقول الاتفاق، هقول هذا العقد. لان العقد طالما agreement تيجي بمعنى عقد مكتوب او وثيقة اللي هي deed. لا يجوز تعديل هذا العقد او هذا الاتفاق إلا بموجب موافقة مكتوبة من الطرفين. This agreement may not amended تعديل amended without the written consent of both parties. The employer صاحب العمل may not terminate
terminate اللي هي فصل. the employment of translator without reasonable cause. يبقى عندي terminate هنا معناها انهاء خدمة او فصل. terminate هنا معناها انهاء خدمة او فصل. يبقى على بعضها معناها لا يجوز او لا يحق لصاحب العمل فصل المترجمين من غير سبب معقول او من غير سبب معتبر اللي هو reasonable cause. ننزل لتحت برضو هنلاقي حاجة جديدة. هيلاقي بيقول لي هنا نوت ملاحظة to provide the right legal English draftsman usually use. عشان نعبر ان شخص له الحق او شخص له الافضلية او الاهلية ان هو يعمل فعل معين، اللي بيصيغ القانون الليجل انجلش او اللي بيصيغوا الليجل انجلش او اللغة الانجليزية القانونية بيستخدموا have to او has to طبعا على حسب مفرد او جمع، وبيستخدموا is او are entitled to ودي معناها مؤهل لي. وبرضه في كلمة تانية معناها مؤهل لي اللي eligible to، بس الأصح في صح وفي الأصح هي is أو are entitled to وhave أو has to. وجايب لي تحت اللغة العربية بتاعتها بيقول لي يحق لفلان أو يستحق فلان أو من حق فلان. وهنا مديني الأمثلة بتاعتها، يعني بيقول لي the employer صاحب العمل has the right to substitute the contractor without any other contractor أو with any other contractor. يحق لصاحب العمل الاستعاضة أو الاستبدال. يعني substitute معناها استعاضة أو استبدال. substitute معناها استعاضة أو استبدال المقاول بأي مقاول آخر. بعد كده بيقول لي the investor المستثمر has the right to لديه الحق. المستثمر the investor has the right to hedge ومعناها تغطية أو معناها إن هو يغطي the risk by any reasonable measures بأي إجراءات معقولة أو أي إجراءات معتبرة. يعني لو في مستثمر وفي خطر جاي عليه اللي هي الظروف الطارئة، واللي دارسين قانون عارفين نظرية الظروف الطارئة في العقود، المستثمر ده بقى ليه الحق إن هو يغطي الريسك ده بأي إجراءات معقولة مناسبة. وعلى فكرة كل الأمثلة دي أمثلة من عقود واتفاقيات عملية، يعني دي مش من وحي خيال المؤلف أو اللي حاطط الماتيريال. بعد كده بيقول لي الفورمان اللي هو مقاول العمال او المقاول الانفار باللغه الدارجه بتاعتنا is entitled to له الحق في 10% 10% over the normal wages given to laborers. بيقول لي ان مقاول العمال ليه الحق في نسبه 10% من الاجور اللي تمنح للعمال. احنا عندي لابورز او لابورز معمل، لابورز بقى عمال. يبقى فورمان او العمال is entitled to يحق لي و has the right to يحق لي. بعد كده the first party is entitled to enter يدخل into at least بحد اقل one accessory contract في عقد تبعي واحد. accessory عقد تبعي او ثانوي، يبقى accessory تبعي او ثانوي. تبعي او ثانوي معناها accessory contract with the third party. يعني من حق ان الطرف الاول يدخل في عقد بحد ادنى عقد ثانوي واحد مع الطرف الثالث. طبعا دي في العقود اللي هي ليها اكتر من طرفين وكمان ليها ملحقات او attachment، وهنعرف الموضوع ده في المحاضرات اللي جاية ان شاء الله. كده احنا خلصنا الجزئية دي وقلنا احنا بنستخدم has to او have the right to عشان نعبر عن ان الشخص ده من حقه كذا او مش من حقه كذا. وبنستخدم may في حالة التعبير عن الجواز او ان الفعل ده يجوز، وبنستخدم shall و may not في حالة التعبير عن ان الفعل ده لا يجوز او لا يحق لك ان تفعل كذا. وبنستخدم shall في حالة التعبير عن الالزام.
بعد كده حاجة مهمة جدا عايز أو أشير إليها، اللي هي باقي المصطلحات اللي احنا كنا بنشرح فيها المحاضرة الأولى عشان نكملها إن شاء الله. هنا عايزني أترجم المصطلحات دي. هو مديلي المعنى الدارج اللي موجود في الجنرال انجلش، وعايزني أنا أحط المعنى الليجل بتاعها. أقول لكم عليه دلوقتي. اولا بيقول لي for the purpose of. for the purpose of بيقول لي في الكومن بتستخدم بمعنى حرف اللام ليه، انما في الليجال انجلش ما ينفعش احط حرف اللام، انما بقول يا اما بغرض يا اما بقصد. for the purpose of. for the purpose of يا اما بغرض يا اما بقصد. بعد كده عندي making a determination. making a determination. making a determination معناها هو جايب لي يقرر. في الليجال انجلش بقى هي اصدار حكم. the court make a determination يبقى المحكمة اصدرت حكم. witness. within 5 days مثلا هو جايب لي خلال 5 ايام. في الليجال انجلش بيبقى معناها ضمن. بعد كده عندي دي مصطلحات technical terminology. بيقول لي give the right Arabic اهي. give the right Arabic technical terminology of following. وقلنا المصطلحات التكنيكال دي موجودة في الليجال انجلش وملهاش مقابل في الجنرال انجلش، يعني موجودة في الانجلش القانوني بس. عندي court of appeal. court of appeal ودي معناها محكمة استئناف. وعندي personation و impersonation معناها انتحال هوية. الاتنين مع بعض معناهم انتحال هوية. personation impersonation. بعد كده عندي witness for prosecution شاهد ادعاء او شاهد اثبات، ودي شرحتها لكم المحاضرة اللي فاتت. power of attorney دي معناها على بعضها expression على بعضه معناه توكيل عام، انما attorney بس معناها محامي. بعد كده بيقول لي ايه اخر حاجة تحت English expression و Arabic expression تعبيرات قانونية ثابتة أو زي ما تقولي أكليشيهات محفوظة. دي بتبقى موجودة وبتترجم زي ما هي أينما وجدت وحيثما وجدت. Give the Arabic and legal maxims, fixed expression or borrowed word proof of the following. يبقى ايه maxims دي معناها تعبيرات عشان تبقى عارف. maxim تعبيرات أو مبادئ. الترجمة الصحيحة ليها مبادئ. maxims. fixed expression تعبيرات ثابتة. بيقول لي أول حاجة فيهم the above preamble shall be part and parcel hereof. هنا في كام كلمة جديدة. أول حاجة above preamble معناها تمهيد، وأي حد كتب عقود او شاف عقود او قرأ عقود او ترجم عقود عارف ان العقد بيبقى فيه حاجة اسمها التمهيد بعد بيانات الاطراف على طول. preamble معناها تمهيد. shall be اللي احنا شرحناها ورا، وعلشان الحتة دي تحديدا انا فضلت اخلي الجزء ده لاخر حتة في المحاضرة. shall be part and parcel hereof. shall be يعني ترجمتها على بعضها ايه. بيقول لي يعتبر هذا التمهيد او يعتبر التمهيد السابق او التمهيد اعلاه جزء لا يتجزأ من العقد. فين جزء لا يتجزأ؟ جزء معناها بارت، اكيد كلكم عارفينها. بارسل بقى هي اللي معناها لا يتجزأ. بارسل. وعلى فكرة لو شلت كلمة بارت وحطيت كلمة بارسل تترجم انها جزء لا يتجزأ hereof من هذا العقد. hereof و hereof ليها شرح طويل جاي قدام. hereof و hereafter و herein والكلام ده كله موجود قدام. بعد كده as may be necessary دي معناها بحسب الضرورة. as may be necessary. بعد كده made and entered into this Monday 7 يناير 2010 2010 يعني دي بقى كليشيه ثابت او
جملة ثابتة أو تعبير ثابت في كل العقد. made and entered into دي بتلاقيها في مقدمة العقد، إن العقد ده تم ووقع فيه، دي معناها تم ووقع فيه by and between، بين كل من اللي هي تكتب بقى إيه أطراف العقد سواء اتنين أو تلاتة. بعد كده عندي back sans servanda، back sans servanda، back sans servanda، ده تعبير لاتيني معناه العقد شريعة المتعاقدين. ده تعبير لاتيني، قلنا التعبيرات اللاتينية قلناها في المحاضرة اللي فاتت، اللي تحت دول كلهم قلناهم في المحاضرة اللي فاتت، تقدروا ترجعوا لهم. وكده تكون تاني محاضرة انتهت معانا. اتمنى اكون بقدم الافادة لحضراتكم، وتاني بقول لحضراتكم اللي محتاج الماتيريال يتواصل معايا، واسيب لكم لينك التواصل في شرح الفيديو تحت او في وصف الفيديو تحت. وما تنساش اللايك والسبسكرايب علشان تدعمونا نكمل. كان معاكم طارق شاكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.